بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم والعن أعداءهم من الأولين والآخرين ومن ساندهم ومن أزارهم ومن دافع عنهم ومن تولهم ومن أحبهم فاحشروا اللهم معهم في نار جهنم بحق محمد وآل محمد. في اللقاء السابق تحدثنا عن يوم ظهور الإمام المهدي بإذن الله تعالى، وقلنا أن يوم ظهوره هو 3/3/2029 اللي هو موافق 18/10/1450. وقلنا أن السفياني هيظهر يوم 3/6/2028 اللي هو موافق 18/1/1450. في أحد الإخوة بعت لي إن فيه حديث عن رسول الله أو عن أهل البيت إن السفياني لا، ده مش ب9 شهور كما هو وارد يعني أو مذكور، إن فعلا في مقولة بتقول 9 شهور، لكن في المقولة التانية ويمكن هي الأدق والأصح إن هي هيبقى فيه 15 شهر. فلو حسبنا المسألة 15 شهر بدل 9 شهور، ويجي في سنة فردية ويجي في شهر رجب، فلما نيجي نحسب بدل 9 شهور 15 شهر نطرحهم من يوم 3/3/29 اللي هي يوم ظهور الإمام المهدي، هنلاقي فعلا إن هو هيجي فيه يوافق كام؟ هيوافق انه هيظهر في شهر رجب يوم 18 18/7 اللي هو شعبان، مش لا، هيبقى رجب 18/7 اللي هو شهر رجب سنة 1449. يبقى فعلا اللي احنا اتكلمنا فيه كلام مظبوط بنسبة 100%، وان الظهور المبارك يبقى 3/3/2029 ميلادية، واللي هو موافق 18/10/1450 هجرية، والسفياني قبله ب15 شهر زي ما ورد عن أهل البيت مش ب9، لأن في مقولة بتقول إن في 2 سفياني مش واحد سفياني. في واحد سفياني هيقعد حوالي شهر أو حاجة زي كده وبعد كده هيموت وهو في طريقه لعمل جريمة من جرايمه برضه اللي هو بيعملها، فيجي واحد تاني بعد منه بكام شهر برضه سفياني تاني. فنفترض إن هو فعلا 15 شهر كلام مظبوط 100% ماشي. لو طرحنا 15 شهر من يوم 3/3/29 هنلاقي إن الظهور بتاع السفياني عليه لعنة الله هيبقى يوم 3/12 سنة 2027، 3/12 سنة 2027 اللي هو موافق 18/7 اللي هو 18 رجب سنة 1449. يبقى كده مظبوط الحساب بتاعنا، مفيش فيه أي تغيير. حساب ظهور الإمام المهدي مفيش فيه أي تغيير، بل بالعكس إن الحديث ده كده لو بيؤكد الحسابات بتاعتنا إنها بإذن الله تكون صحيحة بنسبة 1,000,000%. وإن شاء الله يكون الخير موجود. النقطة التانية اللي عايزين نتكلم فيها بسرعة، نقطة مثلا واحد بيقول لي ده اليهود أفسدوا الفساد الأول لما كانوا في المدينة. طبعا هرتلة يعني، مش كلام ناس عاقلين. ده فساد ايه اللي عملوه في المدينة؟ يعني هم عملوا ايه في المدينة؟ كل الحكاية انهم كانوا هيتحالفوا مع اللي هم زفتين الأحزاب وخلاص وما تحالفوش، والرسول طردهم من المدينة. يعني المسألة ما كانش فيها ايه فساد قد كده ولا كلام فارغ من ده. فسدوا في ايه يعني؟ افسدوا في الارض. يعني فساد يبقى في الارض يبقى ضروا الدنيا كلها معاهم. فين الفساد اللي في الحكاية دي؟ كل الحكاية انهم شوية خونة كانوا موجودين وانطردوا وانتهينا وعلى كده وخلصت. لا،
فنهدى كده ونفكر صح. الفساد بتاع اليهود هو الفساد اللي هم بيعملوه دلوقتي، هو ده الفساد الأول. وقلنا إن هيجي عليهم عبادا لنا اللي هم تحالف الإسلام الروسي، وده موجود في الكتب السماوية بالأسامي الدول اسم ويعملوا إيه. والرسول قال لنا إن هيحصل الكلام ده، ويحصل تحالف بينكم وبين الروم، وهيحصل بعد كده غدر وكلام من ده، واحد فيهم هيقول لك غلب الصليب، التاني المسلم هيقتله، فهتقوم حرب بين المسلمين وبين الروم الشرقيين اللي هم روم روسيا دول، وهينهزم او هيفر تلت الجيش دول لا يتوب الله عليهم، وهيتقتل تلت الجيش دول خير الشهداء، وهينتصر التلت الثالث. فدي حديث معروفة وموجودة عن الرسول. في نقطة تانية عايز انبه عليها، هي حكاية ان عند الشيعة او ما يسمى بالشيعة، طبعا قلت لكم قبل كده ان الشيعة عندي شيعة علي هم المقداد وسلمان وابي ذر والحسن والحسين سلام الله عليهم. ما اقدرش ان انا اقول على احد ثاني يكون تبع شيعة علي. اما الباقيين الموجودين دول محبين زي ما وصفهم الامام علي، وهم عبارة عن 13 طائفة زي ما قال الامام علي، 13 طائفة يدعون محبتنا، 12 منهم في النار وواحدة في الجنة. وطبعا ال 63 بتوع ما يسمى بالسنة اللي هم النواصب دول، فهم كلهم في جهنم وبئس المصير. السنة يقول لك احنا بنحب اهل البيت، والله هم ما يعرفوا يعني ايه اهل البيت، والله ما يعرفوهم. قول اي واحد فيهم عد لي اهل البيت، والله ما يعرفهم، والله ما هيعرفهم. لو عرفهم يبقى مش سني، لو عرفهم يبقى مش سني. سني يعني ناصبي. ناصبي اتغيرت في القرن الثاني او الثالث تقريبا. احمد بن حنبل قال لك ايه نواصب دي، لا سموها سنه وخلاص. ويألفوا تأليف بقى في الدين لا حصر له. وطبيعي ان مفيش واحد مسلم هيحب رسول الله واهل بيته ويحب معاهم اعدائهم القاذورات امثال ابو بكر وعمر وعائشه وحفصه ومعاويه وعثمان والوسخات دي كلها، وخالد بن الخرى الوليد بن الحرام ده، والمغيرة بن خرى شعبة لعنة الله عليهم جميعا. دول اساسا شويه رمم اقذر، يعني الواحد لما بيقول اسمهم على لسانه بيحس ان لسانه بيتنجس اساسا منهم. عشان كده انا دايما اقول لو كان ابو بكر وعمر شراكان في قدمي، يعني نعلين في رجلي، لرميتهم وسرت حافيا حتى لا تتنجس قدماي. دول ينجسوا الماء الطهرة بمعنى صح. فعند ما يسمى بالشيعة بيقولوا ان الامام هو الامام محمد ابن الحسن، الامام الحسن اللي هو العسكري، ابن الامام الحسن ابن الامام علي ابن الامام علي الهادي ابن الامام محمد الجواد ابن الامام الرضا ابن الامام الكاظم ابن الامام الصادق ابن الامام الباقر ابن الامام زين العابدين السجاد ابن الامام الحسين ابن الامام علي والسيدة فاطمة صلوات الله وسلامه عليهم اجمعين. لا، ده غلط، بالدليل قول رسول الله ان الامام المهدي هو خير، ولكن الذي قبله خير منه. لو هو ابن الامام كان يقول وابيه خير منه، لكن هو مش ابن امام، ابوه ولا جده ولا جد جده ولا جد جد جده امام، لا، يرجع نسبه في النهايه لامام لكن مش ابوه ولا جده ولا جد جده، ده من نسل الامام. عشان كده الامام الحسن خير منه، الامام الحسن العسكري خير منه لانه امامه، زي ما بالظبط الامام الهادي خير منه لانه امامه وامام امامه، وهكذا، واللي قبله امامه وامام امامه وامام امامه لحد ما نوصل للامام علي صلوات الله وسلامه عليهم، والى سيدنا المصطفى صلى الله عليه واله. عشان كده احنا قلنا ان الامام
المهدي ليس محمد ابن الإمام الحسن العسكري، لكنه من نسله، من نسله، لكن ليس ابنا له. التواريخ اللي احنا اتكلمنا فيها انا مش جايبها من عندي ولا حلمت حلم وقلت الكلام ده، لا، ده موجودة في الكتب، والله مكتوبة في الكتب، بس انا مش هقول لكم في كتاب ايه اللي مكتوب فيه، لانه هو حاجة مشفرة، يعني محتاجة ناس مخها شغال وتفكر صح وتفهم، مع انها واضحة قوي يعني اللي ذو البصيرة، يعني اي واحد عنده ذو بصيرة هيشوف الجملة اول ما يشوفها هيفهم على طول، وخصوصا في الزمن اللي احنا فيه ده. قبل كده كانت تبقى ايه، مغماة عليهم، تايهة، لان فيها اسامي، والاسامي دي موجودة في الزمن اللي احنا فيه ده، اسامي ناس موجودين في الزمن اللي احنا فيه ده، ان هيجي بعد الناس دول بفترة كذا سنة وكذا شهر وكذا يوم هيظهر الإمام المهدي، بعد تولي الناس دي يعني كذا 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 هيظهر الإمام المهدي. فلما تيجي تحسب يوم تولي الناس دي مع الفترة اللي مضافة إليهم هتطلع لك بالظبط اليوم 3/3 سنة 29، اللي هو 18/10/1450، ويبقى كده السفيانة قبله ب15 شهر زي ما احنا قلنا عن ما ورد عن أهل البيت وعن رسول الله، يبقى كده هيبقى 3/12 سنة 2027، اللي هو موافق 18/7 اللي هو 18 رجب 1449. احسبوها بالورقة والقلم هتلاقوها مظبوطة بنسبة 100%، ما فيهاش يوم واحد فرق. هذا ما أمكن شرحه، وإلى لقاء آخر، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.